السلام عليكم أصدقائي الطيبين متابعينا على اليوتيوب، أخوكم وخادمكم أحمد الحمام الملكي. العمل البيوت، التكاثر، أنواع البغبغاوات والفنشات والحمام الملكي. هذا شغلنا اليوم لأحد الجناية، شايف كل الخير عليهن. البيوت مال السوبر جامبو، بيوت مال الجاوة، وهذا الفرق بين البيت السوبر جامبو والجاوة. نوضح لكم هذا البيت مال السوبر جامبو، الجامبو English، ما يشتغل الجاوة. هذا الجاوة يريد بيت هيك كبير، نزاله يكون كبير كلش، يعني فوق 20 نزال مالته يكون، يلا يشتغل للجاوة. هذا الباب مالته قلاب، من هنا قلاب، تراقب الافراخ، تريد ترقمهن تحجلهن من فوق. البيت مال الفنشات الزيبرة بصورة عامة، يعني الفنشات والفناجز باب ما يصير slide. اذا سويت slide من الوجه ما يشتغل عندك. اذا شلت الباب رفعته لي فوق تفلش العش، خربن البيضات، راح التعب كله ببلاش. باب القلاب افضل. انا مو اقول لك الا تشتري من عندي، او هي نصيحة لله. الباب القلاب افضل من الباب ال slide من الوجه. اللي يريد يوصيني نفس هذا الشغل، مكان بغداد مدينة الصدر، عندي توصيل موجود، حساب على الفيسبوك احمد الحمام الملكي. وهذا شغل البيوت، هاي جماليتين من الجوانب، وهذا الوجه. يشتغل عندك بداخل المحمية بالقفص همين يشتغل. هاي جماليتهن من الوجه. وهاي جماليتهن من الجوانب. هذا شكلهن صاج. تحياتي لكم.